السلام عليكم خوتي وخواتاتي، كنتمنى يا ربي كلشي يكون بخير وعلى خير. كي دايرين اخوتي؟ توحشتكم، شحال هادي ما شاركت معكم شي فيديو. كنت مسافرة، مشيت للبلاد، راكم عارفين دابا كاين موسم ديال الزيتون. جبنا شوية ديال الزيت من الارض ديال الوالد الله يرحمه مسكين. عارفين دابا خوتي الزيت راه غالي بزاف، انسان ضروري كيقلب على الجودة، كيقلب على شي حاجة مزيانه. يعني الا ما كانش موثوق منين غادي تشري هذاك الزيت ولا هذاك الزيتون ما يمكنش تغامر. المهم اخوتي غادي نشارك معكم واحد الكيكه بالشكلاط. المكونات اللي عندي اخوتي، عندي هنا 4 البيضات، عندي هنا 3 ديال الكيسان ديال الدقيق، ولكن راهم غير صغارين، العبار غير ديال هاد الكاس هذا الصغير، عيني ميزاني نقدر ما ندخلهمش كلهم. عندي السكر غادي نعبر ديما بهذا الكاس هذا، عندي واحد الكاس ديال دانون vanille، عندي واحد 2 معالق ديال الكاكاو الاسود او الكحل، وعندي هنا 2 خمارات حمرين وجوج فانيات، عندي واحد ال morceau ديال الشكلاط وندوبو في حمام مريم، عندي شوية الملحة، عندي الزيت. نبداو اخوتي على بركة الله. كلشي غادي نديرو في الخلاط. كنعتذر للاخوات اللي ما تندخلش عندهم، راه ما كاينش ال réseau تمايا، والله ما كاين في البلاد. الا كنت تنبقى نقلب على قنت بقنت نمشي نشد فيه ال réseau، واخا دايا معايا الويفي ديالي وداكشي والو خوتي. المهم نبداو على بركة الله. دابا خوتي غادي ندير واحد الطريف ديال الزبدة، غادي نديرو على هاد الشكلاط باش ندوبو. غادي نديرو في حمام مريم يذوب. صافي خوتي غادي ناخذ الخلاط الكهربائي ديالي، غادي نحطو هنا، وغادي ندير البيض هو الاول. عندي خوتي هنا 4 ديال البيضات، بسم الله. غادي ندير اخوتي sucre vanillé او السكر ال vanillé، غادي ناخذ السكر سنيده، عرفتي اخوتي ملي ما كتبقاوش تصوروا واحد المدة والله الا كيتنسى كلشي. بسم الله. غادي نعبر بهاد، غادي ندير كاس وشوية. دائما ما كنبقاوش نلوحوا les vidéos ولا نصوروا كينسى علينا هادشي. بسم الله. وكتعجز صافي، ما كتمل، ما كتبقاش، كيجيك التصوير شوية ثقيل. كاس وربع تقريبا. دابا غادي ندير شوية د الملحة اخوتي، غير شوية، واحد شوية باش كيعدل لينا هذاك المذاق. دابا غادي نطحن اخوتي البيض والسكر والفاني، ومن بعد عاد غادي ندير عليه الزيت. دابا اخوتي غادي ندير الزيت. صافي راه تخلط مزيان هذاك السكر والبيض والفاني. بسم الله. غادي ندير كاس وشوية، كاس وربع. هاد الكاس اخوتي راه صغيور، راه ماشي بحال الكاس ديال العنبه، صغير بزاف. داكشي علاش كندير دائما كاس وشوية. وغادي ندير الكاس ديال دانون حتى هو. نحيد منه لا ما لا والو، نديرو هكا. غادي نرد هذا الخليط ديالي يعاود يتطحن مزيان. صافي خوتي، الشوكولاط ديالي داب في حمام مريم. هو هذا كيجي بحال هكا او ال bain-marie، وشوية د الماء لتحت والزلافه اللي فيها الشوكولاط الفوق. دابا غادي ناخذ واحد ال bol غادي ندير فيه الخليط. ال bol ديالنا هو هذا. صافي خوتي، الخليط ديالي وجد تطحن، هو هذا كلشي تخلط. غادي نخويه في هاد ال bol كلشي. وغادي ندير الدقيق وغادي نبدا نخلط. دابا خوتي من بعد ما درت fouet معايا او الخلاط، غادي ندير الدقيق. بسم الله. جوج، هنا درت 7 ديال المعلقات ديال الدقيق. غادي نعاود نزيد الدقيق، غير غادي نخلط. تما راه 3 كويسات صغار، ولكن ندير بالمعلقه احسن باش يجيني داكشي ساهل. الخليط ديالي باقي خفيف شوية، غادي نزيدو شوية ديال الدقيق اخوتي، تقريبا واحد 4 ديال المعالق ديال الدقيق والخميره. ندير هاد السوج ديال الساشيات ديال الخميره. الكيكه خوتي راه كلشي كيعرف يديرو، راه غير مشاركة وصافي، ما بقيت كنلوح لي فيديوهات لا والو صراحة. ايوا صافي، بغيت نشارك معكم اخوتي هاد الكيكه. ضروري خصها تخدم اخوتي باش ما يبقاوش هذاك الخميره، خصها تدخل ما يبقاش الحبيبات ديالها، خصها تدخل لينا في الخليط مزيان. نستعمل هو هذا، ندهنو بشوية الزبدة. هنا خوتي درت شوية ديال الزبدة غادي ندهن بها المول. دابا خوتي غادي نكب هذا الخليط ديالي هنا، غادي نقسمو على جوج. صافي خوتي، دابا غادي ندير الشكلاط اللي عندي هنايا. دابا خوتي غادي ناخذ هذوك جوج معالق ديال ديك الكاكاو وغادي نغربلهم. هما راه مغربلين، غير ديك الحبيبات وصافي، ما بغيتهمش يبقاو هكذا. صافي خوتي غادي نخلط هاد الشكلاط ديالي مزيان. بسم الله. صافي خوتي الشكلاط ديالي تخلط مزيان، غادي نخويه على داك الخليط الاول. غادي ناخذ الخليط ديالي الاول وغادي نخوي. بسم الله. غادي ناخذ هاد langue هادي ولا كل واحد شنو كيسميها، غادي نكرط بها هكذا. ديالي الفران ملي طيب غادي نشوفوا الشكل النهائي ديالها. صافي خوتي الكيكه ديالي هي هذه، كتجي على هذا الشكل، كتجي رائعة خوتي ومنفوخه ما شاء الله ورطبه. يلا خرجتها من الفران، بردت شوية، حيدتها من ال moule وحطيتها في صحن التقديم. كنتمنى خوتي وخواتاتي يعجبكم هذا الفيديو، الى عجبكم ما تبخلوش عليا بال like وال partage. السلام عليكم اخوتي وخواتاتي، حتى الفيديو اخر ان شاء الله.